خير، عاملين ايه؟ تعالوا مع بعض كده نعمل عشاء خفيف خالص يكفي فرد واحد، وفي نفس الوقت لو ولادك مش بيحبوا البيض وحاولتي بكذا طريقة انك تأكليهم البيض ومش بيحبوه، الوصفة دي هتعجبهم جدا جدا جدا. ايه بقى؟ هنحتاج بيضاية، وهنحتاج جزراية. طبعا في ولاد كتير برضو مش بيحبوا الجزر ولا الخضروات، ولا لو عملت ايه تعرفي تأكليهم خضار. الوصفة دي هنعرف ان احنا نستخدم الخضار مع البيض وهيعجبهم بطريقة انتوا مش هتتصوروها. هحتاج ايه تاني؟ هحتاج لبن ودقيق وملح وفلفل وممكن بابريكا فقط. تعالوا بقى نبدأ مع بعض ونشوف هنعمل ايه. انا هجيب المبشرة، الحتة يعني المبشرة فيها جنبين، الحتة اللي بتبشر البشر الناعم هبتدي ان انا ابشر عليها الجزرة وهوريها لكم. بصوا، هي الجزرة مش كبيرة، هي حجمها وسط، ولا كبيرة ولا صغيرة، فطلعت لي الكمية اللي انتوا شايفينها دول. هبتدي بقى ان انا انزل عليها بالبيضة، وهحط مع الكلام ده معلقة دقيق، ولا اكتر ولا اقل. الاسمر صغيرين خالص كده. انزل بشوية لبن كده في حدود معلقة او معلقتين، وطبعا انا بعد ما هقلبها هشوف القوام بتاعها محتاجة تاني ولا لا. دي بقى ان انا اقلب الحاجات دي كده مع بعض. بصوا، هي وصفة غنية جدا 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 خصوصا للاطفال. احنا بنبقى كل يوم محتارين هنفطرهم ايه، هنعشيهم ايه، عايزين نعمل لهم حاجات تكون مبتكرة شوية علشان يرضوا ياكلوها. احنا بنتشقلب في الوجبات علشان نعرف نطلع لهم حاجة طعمها لذيذ شكلها لذيذ. الولاد بيركزوا جدا في شكل الحاجة، وهوريكم كمان شكل التقديم يبقى حلو ازاي. كان تحتاج معايا سنة لبن صغيرة كده وبس. يعني احنا لو ركزنا هنلاقي نفسنا حاطين فيها بيض وحاطين فيها لبن وحاطين فيها جزر، يعني كلها حاجات مفيدة. بصوا بقى القوام اللي انا عايزاه هو ده. كرملة الجزر مع طعم البيض هيبقى في حتة تانية، انا ذات نفسي بحبه جدا. تعالوا بقى نشوف هنعملها ازاي وهنقدمها ازاي. اجيب الجريل بتاعي، هحط فيه قطعة سمنة او زبدة، وهننزل بالخليط بقى اللي احنا عملناه مع بعض. السمنة ساحت، هبدأ بقى ان انا انزل بخليط البيض اللي انا عملته ده. بصوا بقى، هبتدي افرده كده بحيث ان هو ولا يكون رفيع ولا يكون تخين، الرق بتاعي يكون متوسط معتدل. بقى ما البيض بيستوى انا هكون جايبه